فاقد علاج لروحي ليا جاها نزيف، هو صحيح انسان لكن على هالدواء. لعنب ومنها اللي دمعه على فرقه وليف، والله فرق الرياجيل ملعون الدواء. آه يا باب مصفح ويا سور منيف، ما وراك الا سنافي وعالي مستوى. لو تعرفون انها انقى من الثوب النظيف، ما كسرت خاطر الذيب يوم انه عوى. طحت لاجله طيح الاوراق في فصل الخريف، يوم طاحت جف ماها وطيرها الهوى. طحت لاجله طيح الاوراق في فصل الخريف، يوم طاحت جف ماها وطيرها الهوى. لعنب ومنها اللي دمعه على فرقه وليف، والله فرق الرياجيل ملعون الثوى. ليت مالي عين تدمع ولا قلب رهيف، ودي ان الزين والشين في عيوني سوا. مؤمن ان الله تعالى وانا عبد ضعيف، ناوي بخير لو كنت مدري وش نوى. فاقد علاج لروحي ليا جاها نزيف، هو صحيح انسان لكن على هالدواء. لعنب ومنها اللي دمعه على فرقه وليف، والله فرق الرياجيل ملعون الدواء. آه يا باب مصفح ويا سور منيف، ما وراك الا سنافي وعالي مستوى. لو تعرفون انها انقى من الثوب النظيف، ما كسرت خاطر الذيب يوم انه عوى. طحت لاجله طيح الاوراق في فصل الخريف، يوم طاحت جف ماها وطيرها الهوى. طحت لاجله طيح الاوراق في فصل الخريف، يوم طاحت جف ماها وطيرها الهوى. لعنب ومنها اللي دمعه على فرقه وليف، والله فرق الرياجيل.